النهارده هنتكلم عن اكتر من موضوع يخص الشعر. هنتكلم عن ريحه الشعر الكريهه وازاي نتغلب عليها وايه اسبابها وممكن يكون ليها سبب مرضي ولا لا. هنتكلم كمان عامه عن انواع الشعر وازاي نحدد نوع شعرنا وفروه راسنا وشعرنا كله. كمان هنتكلم عن الدراي شامبو او الشامبو الجاف. خلونا نبدأ بأول موضوع معانا وهو أنواع الشعر وخصوصا أنواع فروة الراس. فروة الراس ده يا جماعة جلد فيها غدد دهنية، خلينا نقسمها زي تقسيمة البشرة تقريبا. فروة الراس أنا ممكن أقسمها لثلاث أنواع: دهنية وعادية وجافة. الدهنية دي الإفراز الدهني عندها عالي، بتطلع سيبم، بتطلع دهون. الدهون دي بتتراكم على فروة الراس، لو دخلت ايدك كده في شعرك بتطلعيه تلاقيه مدهن مزيت. الدهون دي بتتراكم على البصيلات، ممكن تسبب تساقط للشعر، ممكن تسبب قشرة، بتسبب مشاكل كتيرة قوي. واصحاب الفروة الدهنية مش شرط يا جماعة ان شعرهم نفسه يكون دهني، يعني ماشي في بعض من اصحاب الفروه الدهنيه بتلاقي ان شعرهم هو كمان دهني ملزق، مبيبقوش عارفين يسرحوه. لما نحط عليه حتى منتجات مش بيقدروا يخلوه ان هو مديله فوليوم كده او حجم بشكل لطيف. فدول اصحاب الفروه الدهنيه اللي شعرهم كمان دهني. لكن ممكن حد يكون فروه راسه دهنيه بتطلع زيوت لكن شعره نفسه جاف. هتقولي ازاي؟ هقولك نتيجه بقى عوامل خارجيه مش من الشعر نفسه، يعني استخدام حراره، استخدام صبغات قد بيه المنظر ده، استخدام منتجات غلط، الميه نفسها ممكن تكون مش حلوه بتنشف الشعر وهكذا. يبقى ممكن فروه الراس دهنيه والشعر دهني وممكن يكون معاها كمان شعر جاف. تاني نوع وهو ان فروه راسهم جافه، دول على طول بيكونوا حاسين في نشفين في فروه الراس عايزين يهرشوا فيها. ممكن يكون مصاحب ليها القشره الجافه اللي هي بيسميها قشره الرده، اللي بتكون متنطوره مثلا كده على الكتف. قشره صغيره مش مؤذيه لكن في الشكل بتكون مؤذيه جدا، بس ملهاش ضرر قوي من الناحيه الصحيه. وفي الغالب طبعا اصحاب الفروه الجافه طبيعي مفيش دهون بتطلع تغذي الشعر فشعرهم كمان بيكون جاف. عندي ثالث نوع وهم اصحاب الفروه العاديه، وهم الدنيا عندهم متعادله، لا جافه قوي ولا في نشفان ولا حكه ولا بيعانوا من دهننه بقى وتلزيق في شعرهم. بالمناسبه ما قلتلكوش انا منى صبري دكتوره صيدليه، بعمل لكم فيديوهات كتير عن البشره والشعر والصحه العامه. ما تنسوش اول حاجه تدوسوا على زر الاشتراك لو انت اول مره تشوفوا القناه، وفعلوا زر الجرس عشان الناس اللي بتشتكي ان الفيديوهات ما بتوصلهاش. روحوا على الفيسبوك وروحوا على الانستجرام، بنعمل ستوريز مفيده وبنجاوب على الاسئله بتاعتكم كلها. خلونا ندخل بقى على طول في تاني توبيك معانا وهو ريحه الشعر الكريهه. هو اصلا الشعر المفروض يكون ليه ريحه؟ لا، الشعر حاجه اودرلس ملهاش اي ريحه، بتكون ريحته المنتج اللي نحط عليه مثلا حاطين شامبو بريحه، بلسم، كريم تسريح معين، لكن هو في الاساس ملوش ريحه. طيب ايه الاسباب اللي تخلي الشعر ريحته وحشه؟ اول واكبر واغلب سبب هي الاكزيما الدهنيه. الاكزيما الدهنيه من اسمها كده بيعاني منها من اصحاب الفروه الدهنيه اللي قلنا عليهم من شويه، بيكون عندهم نسبة دهون عالية. الدهون دي بتتراكم، مش بيغسلوا شعرهم كويس مثلا زيادة عن اللزوم، فبتتراكم تتراكم تتراكم. الدهون دي بتبقى بيئة خصبة جدا عشان تنمو عليها الفطريات وتكبر. هي الفطريات كده بتكون قاعدة ساكتة في حالها ما بتعملش حاجة، لما تلاقي دهون كتير تطلع تتغذى عليهم وتتكاثر، فالفطريات مع الدهون مع الجلد الميت كل ده بيعمل لي الاكزيما الدهنيه. هما يعني بنعرفها من مجموعه حاجات كده مع بعض. بيكون عندي قشره سميكه مغطيه فروه الراس مع حكه وهرش، اللي هو هرش يعني، مع ريحه وحشه، انا كده عندي وش اكزيما دهنيه. ممكن تبقى العدوى كومب شويه ويدخل فيها بقى بكتيريا فبقى عندي فطريات وبكتيريا. علشان كده الشامبو اللي هنستخدمه يكون شامبو مضاد للاثنين، يكون فيه مضاد للفطريات ومضاد للبكتيريا. زي مثلا صيدليه اقول للدكتور انا عندي شامبو للفطريات والبكتيريا، زي مثلا بتادين شامبو، زي ساليسيل بلو، في انواع تانية كتير. بس ده في حاله ان الموضوع عباره عن قشره وريحه كريهه بس. الموضوع لو واصل لهرش واحمرار فروه الراس، في ناس بتوصل لحبوب وتجريح، لازم دكتور، لانك وقتها تحتاجي تاخدي كبسولات تانية علاجيه انا مش هقول اسمها عشان لازم نروح للدكتور في حاله الاكزيما الدهنيه. لكن لو قشره وريحه كريهه بس ماشي سببها فطري، هنستخدم شامبو زي ما قلنا بتادين، ممكن نيترال ونيزابيكس وساليسيل بلو، كل الحاجات دي. برده من الاسباب المرضيه اللي ممكن تسبب ريحه شعر كريهه هم مرضى الصدفيه. طبعا بيكون بسبب تراكم طبقات الجلد عندهم، فلازم نهتم بغسيل كويس علشان ما تراكمش تحتها جلد ميت وتسبب ريحه وحشه هي كمان. عارفين كمان ان ريحه الشعر الكريهه ممكن تكون بسبب فترات توتر شديده او تغير في الهرمونات. مش احنا لما بنتوتر، لما بيكون عندنا امتحانات، لما بيكون في تغير في الهرمونات بنلاحظ ان في حبوب بتطلع في الوش كتير، ده نتيجه زياده الهرمونات الذكوريه في الجسم. ده اللي بيحصل بالظبط.
زياده الهرمونات الذكوريه دي بتزود انتاج الدهون، فالبشره بتطلع فيها حبوب، كذلك انتاج الدهون في فروه الراس هتعمل ريحه وحشه. فممكن نلاحظ ده مع فترات التوتر، ومع مثلا الستات اللي عندهم لخبطه في الهرمونات، او في عند انقطاع الطمس، ساعتها برده بتزيد الهرمونات الذكوريه، فبيلاحظوا الموضوع ده يبتدي يظهر معاهم. عندي بعد كده بقى طبعا احنا في الصيف، فالعرق الزياده من اكبر الاسباب اساسا اللي بتسبب ريحه كريهه للشعر. في ناس بيبقى عندهم كده طبيعيا، في عندهم تعرج زائد، او مثلا ممكن يكونوا بيتعالجوا بقى، بيتابعوا مع دكتور غدد. في ناس بتكون بسبب مثلا لعب رياضه فبيعرقوا كتير، لازم نروح نستحمى على طول، علشان العرق ده لما هتفضلي سايباه او لما هتفضل سايبه هيتراكم في فروه الراس، عرق هيتغذى عليه بكتيريا هتعمل ريحه وحشه على طول. فلازم على طول نستحمى اول ما نروح، ونغسل شعرنا كده غسله سريعه من العرق عشان ما نسيبهوش يتراكم فيه. ممكن الاكل كمان يسبب ده. عارفين الناس اللي بتاكل بصل وتزود من البصل والثوم بيطلع في ريحه عرق جسمهم وفي ريحه فمهم، كمان بتطلع في ريحه العرق في الشعر، فبتلاقي الشعر فعلا ريحته مش حلوه. كتمه الشعر بالنسبه للبنات المحجبات، طبعا كتمه الشعر فتره طويله، لما بنخرج مثلا مشوار طويل انت كده بتفضلي بتعرقي فتره طويله والشعر مكتوم مفيش تهويه، فده ممكن يسبب ريحه وحشه. يعني نصيحتي ليكي المفروض تكوني انت عارفه، انت اول ما تروحي لازم تهوي راسك. في بنات بتفضل لابسه الحجاب وبتكسل وما اعرفش ايه، لا، او مثلا تروح كاتمه شعرها على طول، لا، طالما انت كده راح شعرك بيعمل ريحه وحشه حاولي تفكيه على طول في البيت اول ما تروحي. طبعا لو مشوار طويل زي ما اتفقنا ان احنا لازم ناخد شاور عشان نغسل العرق ده، ونحاول نهوي شعرنا على قد ما نقدر عشان ما نسيبش اي حاجه متراكمه على فروه الراس علشان تطير. والعكس بقى البنات برضه اللي كاشفين شعرهم مش هيسلموا الموضوع. هتلاقوا البنات اللي بيشتغل في اماكن فيها تلوث كبير الشعر بيلقط، خصوصا لو شعر دهني هتلاقي بتتراكم عليه جزيئات صغيره من الجو فيعمل ريحه. مثلا بيشتغلوا في مكان فيه ريحه دخان كتير، مصنع مثلا فيه روائح مش حلوه، معمل، كل ده هتلاقي هي الحاجات دي بتبقى موجوده في الجو، بارتيكلز، جزيئات صغيره بتلزق على الشعر، ممكن تلزق في جزيئات شعرهم يعني او على شعرهم فتعمل ريحه وحشه او ريحه المكان اللي هم كانوا فيه. فبرده اول باول كده نشطف شعرنا بالميه سريعا. منتجات الشعر كمان، بلسم، حمام كريم، ماسكات، ايا كان اللي انت بتحطيه لازم نغسلها كويس. احنا بنقول الحاجات دي ما تتحطش على فروه الراس، تتحط على الشعر، وفي نفس الوقت لازم تتغسل كويس، ما سيبهاش بغض النظر عن الاضرار التانيه، لا، فهي كمان وجودها بيعمل تراكم، ما تغسلتش كويس فممكن تخزن بقى تحتها دهون وجلد ميت فتعمل ريحه وحشه. بصوا بقى انا عندي سببين عكس بعض تماما ممكن يسببوا برده ريحه وحشه. قله غسيل الشعر، طبعا زي ما اتفقنا الناس دي فروه راسها دهنيه فبيتراكم ما بتغسلوش كويس فهتعمل مشكله، ودي عرفناها. زياده غسيل الشعر من الناس اللي بتأفور وتغسل كل يوم بشامبو، او في ناس بتوصل كمان تغسل في اليوم الواحد بمرتين شامبو، ما ده كله هيسبب جفاف شديد لفروه الراس، فهتبتدي تعند وتطلع تقول ايه ده انا عندي جفاف شديد قوي، وهي عندها القدره انها تطلع افرازات دهنيه فهتزود فيها قوي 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 عشان تعوض اللي حصل ده، فتحصل عندهم برده مشكله في الريحه الوحشه. اخر حاجه كمان هو غسل فروه الراس بالميه السخنه. الميه السخنه بنفس الفكره بتنشف فروه الراس، فهتلاقي كرد فعل تلقائي وطبيعي من فروه الراس انها تطلع دهون جديده. طيب احنا كده عرفنا كل الاسباب، ايه الحل؟ الحل اني اعكس كل اللي فات ده. لو انا بكتم شعري اهويه، اظبط اكلي، اغسل شعري لما اجي من بره، لو انا بخرج في عرق، لو عندي مشكله صدفيه او كده اخد بالي، لو انا عندي اجزاء دهنيه لازم اروح للدكتور، يعني ما تستناش حتى العلاج اللي انا هقوله ده، تمام؟ بالاضافه لده كله هنستخدم شامبو من الصيدليه يكون فيه مضاد للفطريات وبكتيريا، علشان دول وجودهم هم اللي بيكونوا سبب غالب لريحه الشعر. زي ايه الشامبوهات دي؟ عندي بتادين، عندي سالسن بلو، هتستخدموه 3 مرات في الاسبوع على فروه الراس بس. عايزه اقول لكم لو ضفنا عليهم كام نقطه من زيت شجره الشاي قد ايه الموضوع ده هيفرق. زيت شجره الشاي هو مطهر طبيعي مضاد للفطريات ومضاد للبكتيريا، فلو حطيت منه كام نقطه على الشامبو وانا بستحمى تمام. ممكن اعمل منه كمان مساج لفروه الراس قبل ما ادخل الحمام، ده هيبقى تمام، بس يعني كام نقطه كده على كام نقطه زيت تانيين لو انا هستخدمهم لوحدهم، لكن ممكن احطه على الشامبو على طول هيكون مطهر كويس جدا لفروه الراس. مع الشامبو وزيت شجره الشاي خل التفاح مفيد جدا جدا في الحاله دي. هجيب معلقه او معلقتين منه، يعني كل معلقه قصادها كوبايه ميه، ممكن اجيب معلقتين منه زائد كوبايتين ميه واشطف شعري بيهم بعد الشامبو قبل ما اخرج من الحمام. بس خلي بالي بقى ان ده كله غصب عني طبيعي هينشف الشعر نفسه كويس. انا احاول على قد ما اقدر اخلي ده على فروه الراس والشامبو على فروه الراس علشان ما ينشفش باقي الشعر، لكن طبيعي هيحصل كده، فلازم نهتم باستخدام
حمام بلسم وحمام كريم على الشعر نفسه، وكريم شعر او حاجه للتسريح تكون قويه علشان بس الموضوع ما ياثرش بالسلب على شعري نفسه. اخر حاجه معانا توبك صغنطوط خالص كده، وهو الشامبو الجاف، عشان الناس اللي سالتني كتير اتكلم عنه مفيد ولا مضر. بصوا، هو الشامبو الجاف ده عباره عن نقدر نقول نشا كده، بحطها على فروه راسي عشان تمتص الرطوبه، تمتص الزيوت الزياده. اصحاب الشعر الدهني اللي شعرهم بيكون ملزق بيحبوا يستخدموه علشان يخلي الشعر شكله الطف لو ما فيش فرصه مثلا يستحموا او كده. لكن هو مش بينظف الشعر لا من الدهون ولا من البكتيريا ولا من الجلد الميت ولا اي حاجه خالص، ولا ينفع يبقى بديل للشامبو العادي. انا بستخدمه بس في حاله ظرف شديد، مفيش فرصه ان انا اغسل شعري وانشفه، مستعجله لاي سبب من الاسباب، مش هيبقى قدامي فرصه استحمى، كل الكلام ده هو مجرد حاجه مؤقته جدا لا تغني عن الشامبو العادي. لكن ما ينفعش ابدا اعتمد عليها بشكل يومي، ولا اعتمد عليها في حياتي، ولا اعتمد عليه من غير ما اغسل شعري بالشامبو، لان اضراره كتيره جدا لو استخدمته بشكل متكرر. اولا انت كده بتعمل تراكم، هي بيتراكم على فروه الراس، الدهون بتتراكم، جلد الميت، كل حاجه بتتراكم من غير ما انت تغسله. الشامبو نفسه ممكن يتراكم، فانت طبعا هيسبب لي ريحه وحشه زي ما اتفقنا شويه، هيسبب لي قشره، هيسبب لي تساقط لان هو بيكتم بصيلات الشعر. غير بقى ان اغلب اساسا الشامبوهات الجافه بيكون فيها نسبه كحول عاليه شويه، فنسبه الكحول دي هتسبب جفاف للشعر بقى نفسه وتسبب تكسيره. فزي ما اتفقنا لو بنتي بتحبي تستخدميه يا ريت نستخدمه عند اللزوم فقط الشديد، بلاش استخدامه بشكل متكرر لان اضراره اكتر من فوائده بكتير جدا. وبكده يكون الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. اول حاجه عايزه اقول لكم كل سنه وانتم طيبين بمناسبه عيد الاضحى المبارك ان شاء الله، يا رب يكون عيد سعيد عليكم كلكم. ولو وصلت للنقطه دي قولوا لي تحت في الكومنتات هتعملوا ايه في العيد، وقولوا لي ايه الفيديوهات الجايه اللي هتفيدكم وهتعجبكم وهتكونوا عايزينها ان شاء الله. باي باي.